مساء الخير عليكم. Vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Aujourd'hui جيتكم بغوسيت جديدة اللي هي لي بابا، مي انا ما راحش نديرهم انديفيدويل، نديرو اون سول بياس اللي تكون كبيرة. دونك نبداو انصامبل لا غوسيت. بسم الله. الوغ نسحقو 2 œufs، عندنا 90 غرام de beurre، 14 grammes de levure biologique، 165 grammes de farine، la pincée de sel et 20 grammes de sucre cristallisé. الحاجة الأولى نبداو نخدمو لو لوفان اللي فيه شوية ما دافي مع لا levure biologique و لو سكر. لو سكر تحبو ديرو مواتي هنا ولا مواتي في لاباط كيف ولا تحبو تخلطوها كامل انصامبل كيما درت انا. alors vous prenez votre pétrin و ديرو هذا لو كروشي ماشي لا فeuille وماشي لو fouet. alors تحطو لا farine، le sel، pratiquement كامل les ingrédients pardon, à la fois la vanille, le zeste et les œufs. وتزيدو تحطو لا لوفور هذيك لي لو لوفان باردون اللي كنا وجدناه من قبل. بون توجدوه من قبل واحد 10 مينوت هكذاك، ماشي حاجه. فوالا وتخلطو بالعقل. تبداو بفيتاس مينيمال دائما باش هذيك لا فارين ما تغلبكمش ما تطلعش. ابري تزيدو في لا فيتاس. كي تشوفوها لا بات ولات كيما راكم تشوفوا هكذا، تبداو تزيدو في لو بور بوتيت ا بوتي باش تجينا لا بات خفيفه. فوالا وتكملوا كامل لا كونتيتي. بون ما يسحقش بزاف يتخلط شويه كيما راكم تشوفوا، جوست يتخلطوا لي زانغريديون. فوالا هكذا حتى تولي لكم هكذا. هذه هي لا تكستور اللي تحبسوا فيها تخلط. شوفوا كيفاش يخرج. لازم تكون هكذا. اي فوالا هاي ليك لا بات اي بريت. دوكا نروحو نخليوها تخمر بيان سور كيما كامل لي بات. نغطيوها ب بابي سولفوريزي، بابي سيلوفان باردون، سمحولي على بالكم الصيام انا وش يدير فيا. الوغ هنا جي بري لو مول. هذا سي ان مول عندي شحال ملي شريتو ونسيتو كاع، ما درتش به اوكين غوسيت. الوغ ما ميغ فكرتني فيه، درت به لي بابا. دوكا نروحو لو سيرو ولا الشربات اللي نشربو به لي بابا تاعنا. الوغ نسحقو 800 مليلتر دو مع 400 غرام دو سكر كريستاليزي. عندنا قولوا une cuillère à soupe هكاك de jus de citron، vanille et zeste de citron bien sûr باش يجي vraiment le goût تاع citron باين. alors اللي حبت دير au lieu اللي ديروا le citron pardon ديروا les oranges، تقدروا ديروا les oranges كل واحد واش يحب. تحطوا كامل لو ميلانج كيما دائما نقول لكم. الماء دائما نحطوه قبل لو سكر، سينو الا حطينا لو سكر قبل الماء لو سكر يولينا كراميل. ودائما لازم نخلطوا كيما دوك تشوفوني، نخلطوا بلا ماريز قبل ما نديوها لو فو. داكوغ فوالا كيما راكم تشوفوا نسيو ندوبو شويه هذاك لو سكر. الوغ فوالا لا بات كيفاش خمرت. نحطوا لا بات dans une poche. Pardon, ما قلت لكمش l'étape تاع beurrer les moules، سمحولي. فوالا ديروا لهم لو بور باش ما يلصق، باش لاباط ما تلصقش. alors avec une maryse bien sûr تعمروا لا بوش
كيما دايما نقولكم دو بريفيرونس خدموا بلا بوش هاد لي بات اي تو لي كريم اي تو باش يكون ان ترافاي بروبر اي بروفيسيونيل. هنا بيان سور بلو كوبات نحطوا لا بات باش ما تهبلناش من الفوق وتحطوا لا كونتيتي بون لو مول ما تعمروش حتى للفوق باسكو ديروا في بالكم لي بابا رايحين يتنفخوا دونك ما تعمروش بزاف كيما راكم تشوفوني ماشي حتى للفوق 3 كار هكداك فوالا. اي لا سويت تاع لا بات اللي تبقى لكم بيان سور انا درتها في دي مول انديفيدويال. هاي لك شوفوا انا وين حبست ما عمرتهاش بزاف دونك في هذيك ليطاب تخليوها تزيد تخمر شويه باش تدخلوها طيب في لو فور. هاي لك البابا تاعي وجدت شوفوا طيبها بيان دوغي لازم تكون هكذا شوفوا على لي كوتي كيفاش تنفخت مليح وتكون بيان دوغيه ديريكتومون سخونه هكذاك تحطوها في الشربات اللي يكون بارد دونك بارد وسخون ما يمشيوش سخون لي دو ولا بارد لي دو داكوغ دونك جوست هكاك تخرجوها من الفور تحطوها في الشربات وتخليوها تشرب مليح بعقلها واللي يبقى هذاك الشربات اللي يبقى تزيدوا تفرغوه من الفوق بلا كوير كيما شفتوني. وهنا جي بريباري اون كريم او سيترون باردون كنت خدمتها معكم دوك هنا نحط لكم درتها باش بور لو غو لداخل وعلى لي كوتي وزدت هنا طلعت لا كريم فريش فويتي ودرت دي روزاس بور لا ديكوراسيون باش نخرجوا شويه من لوردينير دائما نشوفوا دي بابا انديفيدويل براتيكمون ميم ديكوراسيون دائما على بالكم سومي كيك تخرج ب لا توش تاعها بيرسونيل دونك بدلت شويه انسبيراسيون وخرجت بابا شغل شارلوت بابا فاسون شارلوت فوالا. ودرت هنايا جي بري دي فريز قسمتهم كيما راكم تشوفوا اي جي ديكوري كيما دائما نقول لكم كل وحده لا توش تاعها كل وحده دير واش راهي حابه. Et voilà, les baba est prêt. Voilà, هنايا راك وجد. ان شاء الله لا recette d'aujourd'hui تكون عجبتكم جربوها تبعتوا لي vos retours sur mes réseaux sociaux Instagram Facebook mon groupe Facebook aussi نحطهم لكم كامل دوكا هنايا تبعتوا لي فوتو كيما العاده. الوغ هنا حبيت نوري لكم كي قسمناها لداخل كيفاش بانت. الوغ انا نقول لكم صحه فطوركم اي سلام.